معاك لسانس يا أستاذ طز. من أكثر الكلمات شيوعاً للتعبير عن اللامبالاة وأي شيء بلا ثمن، طز هي كلمة تركية تعني الملح الذي كان السلعة الوحيدة المعفاة من الرسوم الجمركية. وكان البحار العرب إبان الحكم العثماني يمرون بحمولاتهم من التبغ والبن والتوابل والعطور، وما أن يروا مفتش الجمارك التركي في طريقهم حتى يصيحوا بصوت واحد: طز يا فندم طز. وكذلك الحال في الأسواق، فقد كان الملح هو السلعة الوحيدة المستثناة من الضرائب. وكان أشهر جامع للضرائب في مصر شخص يدعى عاشور، وعندما يمر عاشور في السوق لجمع الضرائب تسمع التجار يقولون جميعا: طز عاشور طز في المد.